السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الامه سيدنا محمد، اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله. عندي واحد الوصفه غنوريها لاخواتي، هذا الريح اللي جايز، هذا البرد مزيانه نسدر، ومزيانه الحساسيه، ومزيانه الضيقه، ومزيانه الرابو، مزيانه السعله، راها مزيانه بزاف. ومزيانه اللي عنده الضغط كيطلع كطيح الضغط. وعندي عود عشبه اخرى اللي كتطلع باش كيمشيو متوازنين، يمشيو بحال بحال. ها هيك وروها لكم ان شاء الله باذن الله السميع العالي. ها هي جات بعيده شويش. ها هيك عندي القرنفل، ها هو، ولا المسمار، قرنفل ولا المسمار. راه مزيان، هذا مزيان بزاف نسدر، ومزيان نضيقه، ومزيان كلشي مزيان بزاف. عندي الصحتر، ها هو الصحتر، ماشي الزعتره ولا الصحتر، حتى هو مزيان. هذا القرنفل كيطلع كيهبط الضغط، وهذا كيطيح الضغط. هذا كيطلع وهذا كيطيح، عملتهم مع بعضهم باش يمشيو متوازنين. هادوم ان شاء الله يا ربي غنعملو معلقه صغيره ف ها هيك. بسم الله غنوريكم. ها هو، بسم الله. ها هي، سمحوا لي اخواتي، ما جيت نعمل ما صورت لي شي الكاميرا. انا عملت هادي، عملت القرنفل غير هيدا، غير شويه هيدا، وعملت معلقه صغيره السحتر، وعملت كاس د الماء. ها هو كاس د الماء هذا عملته، وما صورت ليش يسمحوا لي. ها هي فين عملته، وغنغليه 5 دقائق يطلق. ها هو، ايوا نطلبوا الله خير. ها هي غلات، دابا نطفيلها، صافي غلات 5 دقائق. بسم الله. ودابا غنصفيه. بسم الله. هاي بسم الله، صلى على النبي رسول الله. ها بسم الله وتوكلنا عليه. يلا ها هو، غنشربوا كاس على الريق، وكاس في الغداء، كاس على الريق، وكاس في الغداء، وكاس في العشاء قبل الماكله. كترتاحنا تزولنا السعله، عندك الرابو الضيقه، الحساسيه بزاف مزيانه، ونريح ونروح مزيانه بزاف. هذه كتقتل ديك الميكروبات ومزيانه. السحتر يطلع الضغط، وهذا كيطيح. عملتهم بجوج بهم، اللي عنده الضغط واللي عنده شو متوازنين باش يمشيو متوازنين. وها هي نشربوها ان شاء الله، وما يكون غير الخير، ونطلبوا الله خير. الله لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. طلبوا ربي العالمين ما يكون غير الخير. دابا سخونه باش نشربها سخونه، خصني حتى تبرد. ايوا اخواتي، ها هي عملوها والله العظيم الا مزيانه، حتى الاطفال حتى العيال الصغارين مزيانه، النادم الكبير، البنات العزاره مزيانه بزاف. هذيك راه السحتر وهذا مزيانين.
ايوا نطلبوا الله خير، الله لا يحشم لا بين يديه ولا بين خلقه. واخواتي مرحبا بكم وصفة ديال التطوانية. عملوا لي لايك والجرس يوصلكم من جديد. وكنشكر المغاربه، اخواتي المغاربه هما اللي قربونا، هما اللي واقفين معنا. كنشكرهم من طنجه الى القويره، وكنشكر خواتي فيما كانوا. كنقدم لهم التحيه ديالي والشكر لرب العالمين. وشكرا يا الله، شكرا شكرا اخواتي الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب فيما كانوا. خوتي كنشكرهم والشكر لرب العالمين. بهم حنايا واقفين الحمد لله والشكر لله. واخواتي من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، المانيا، الدول العرب فيما كانوا خوتي كيساندوني. وشكرا اللي ساندني واللي ما ساندتني كنشكرو حتى هو. والشكر لله تعالى وبارك، عطينا هذه القدره وعطينا هذا الدواء، عطينا الحمد لله والشكر لله. واسمحوا لي وانا الله يسامح. ومرحبا بكم في وصفة ديال التطوانية وبالسلامه.